السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، وصفة جديدة. إن شاء الله يلقاكم الفيديو بتمام الصحة والعافية يا رب. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم واحد المملحة اللي كتجي زوينة بزاف، لي شوسون بالعجين المورق السريع اللي كيتحضر في واحد الوقت اللي قياسي، بلا مجمد بلا طوي ولا لوي. كيتحضر في ساعته، كيغنينا على العجين المورق العادي. فهذا عجين سحري كيف ما قلت لكم، وبواحد الحشوة اللي لذيذة ما تشبعش منها. اذا على بركه الله، الا كنتوا جداد اول مره كتشوفوا القناه، مرحبا والف مرحبا. اشتركوا عندي وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد ديالي. ندوزو على بركه الله المكونات كذلك طريقه التحضير. عندي هنايا 500 غرام ديال الطحين دقيق ابيض، ما يعادل 5 ديال الكؤوس ديال العنبه، وربعه ديال الزبده. انا عندي اللذه. تقدروا ديروا اي نوع ديال الزبده الخاصه بالتوريق، غير ما تكونش ديال البواطه وما تكونش ديال العبار، باش تنجح معكم هاد المورقه. وكيف ما كتشوفوا كنحكوا هذيك الزبده، وكنهزوا من الدقيق وكنحكوها باش كتجينا هكا مفروزه، وما كتجيناش مجموعه في بلاصه واحده، كتجي مفروزه وكتجي باينه في الطحين. هذا يعني ضروري ما ديروا هذه العمليه هذه، ودغيا كتحكم معكم بهذه الطريقه هذه. كيف ما قلت لكم، هاد العجين المورق السريع سريع دغيا في 5 دقائق تقدروا توجدوه وتحتفظوا به حتى تبغيو يعني تخدموا به. صافي، هنا من بعد ما حكيت الزبده كنحاول هكا نخلطها مزيان بداك الدقيق باش تلبس به مزيان. صافي، من بعد غادي نضيف واحد البيضه. من بعد غادي نضيف واحد معلقه كبيره ديال السنيده، والملح على حسب الذوق. وغادي نضيف كذلك معلقه كبيره ديال الخل. وما قلت لكمش البنات، يعني ديك الزبده ضروري ما تكون في الثلاجه. الا ما كانتش في الثلاجه ديجا فكديروها في الفريغو واحد 5 دقائق حتى ل 10 دقائق عاد خدموا بها. وهنايا عندي كاس ديال الماء بارد حتى هو يكون في الثلاجه. عندي هنايا كاس ديال العنبه. انا غادي نخلط وغادي نشوف الا خاصني الماء فراه غادي نضيفو. العجينه كتكون هكا متماسكه، ما تكونش جاريه اولا خفيفه، كتكون قابطه في راسها. وما كنعجنوهاش، يعني غير كنخلطوها بهذه الطريقه هذه صافي، غير برؤوس الاصابع. ما كتعجنوهاش باش تبقى ديك الزبده باينه وما كتذوبش لينا في العجينه. هنايا استعملت كاس ديال العنبه ديال الماء، غادي خصني واحد شويه وغادي نضيفو يعني على حسب نوعيه ديال الدقيق. صافي، بهذا الشكل، هذا القوام هذا غير كنجمعها، ما كندلكها ما حتى حاجه. هذا العجين قلت لكم راه سريع وخفان الزربان، يعني كتوجدوه. صافي، كتحتفظوا بها في بلاستيك ترتاح، يا اما كتخدموا بها ديك الساعه. الا ما عندكمش الوقت فكديروها في الثلاجه. عندكم الوقت وباغيين تخدموا بها، خليوها تريح غير واحد 10 دقائق صافي، وجبدوها وخدموا بها بهذه الطريقه اللي غنوريكم دابا. يعني ما كاين ما سهل من هذا العجين هذا، يعني سريع لواحد الدرجه ما تصوروش، غير جربوه. راه فايت ليا درت معكم فيديو يعني بنفس العجينه العام الفايت، فبغيت نعاودو معكم باش الناس هكا اللي ما شافوش اولا المتتبعين ديالي جداد اللي ما شافوش يديروه يجربوه حتى هما، علاش لا. صافي، كنسرحها كامله بهذا الشكل هذا اللي يكون، حاولوا يكون هكا مقاد بحال شيء مستطيل. فكنقطعوا بهذه الطريقه هذه 3 ديال الاشرطه، كنحاول نلويهم بهذا الشكل هذا، وكنجمعهم وكنديرهم في هذاك الشريط اللي الوسط كيكون هكا مقاد. كنحاول نديرهم في الشريط الوسطاني بهذا الشكل هذا. يعني الفيديو راه شارح نفسه. صافي، وكتحتفظوا بها في الثلاجه حتى كتبغيو تخدموا بها. الا بغيتو تخدموا بها ديك الساعه فممكن. هنايا بالنسبه للحشوه، انا نعطيكم الحشوه اللي سهله وكتجي لذيذه، وصراحه من افضل الحشوات عندي الحشوه ديال الطون. عندي هنايا بصله كبيره مشلضه مقطعه مربعات، كندير ليها شويه الملحه، شويه ديال زيت المائده، وكنخليها تشحر جانبا. صافي، من بعد غادي نضيف ليها واحد شويه ديال الفلافل بالالوان اللي كانوا عندي في المجمد، يعني الحمراء والخضراء والصفراء. وانتم نديروا يعني النوع اللي متوفر عندكم اولا الخضر اللي كتفضلوا. صافي، غادي نحاول نشحرهم، وغادي من بعد غادي نضيف توابل. ما غاديش نكثر هنايا التوابل، غندير غير شويه ديال الابزار وشويه ديال الثوم مغبره وشويه ديال الزعتر. هادو هما التوابل اللي درت. اولا الثومه كتحكوها في الاول
معلقه صغيره ديال الابصار، معلقه صغيره ديال الزعتر، ومعلقه صغيره ديال الثومه غبره. وعندي شويه ديال الزيتون مقطع بهذا الشكل هذا، ماشي دوائر، يعني مقطع مزيان باش ما يقطعش لينا العجينه. وعندي كذلك علبه ديال الطونه غادي نضيفها كذلك في الاخير. صافي غنحرك الكل مع بعضياته، من بعد غادي نطفي على البوطه وغنخليها تبرد جانبا. صافي غنخلي الحشوه تبرد وغادي ندوزو للعجينه. وانتم كتفرجوا في الفيديو ما تنساوش داك اللايك الا عجبكم الفيديو بطبيعه الحال. صافي هنا العجينه من بعد ما ريحات واحد شويه غادي نحاول هكا نبسطها. السمك كيكون متوسط، يعني ما نرقوهاش بزاف باش كيجيونا هاد لي شوصون هادو كيجيونا هكا السوفلي، كيجيونا يعني منفوخين، ما كيجيوناش هكا رقاقين وكيبان فيهم هذاك التوريق. وهاد العجينه راه تقدروا تشكلوا بها اي حاجه بغيتو. وكيف ما شفتوا راه كنستعمل بالدقيق، راه ما قلتهاش لكم في الاول، ولكن غادي تكونوا لاحظتوا انني كنستعمل بشويه ديال الدقيق باش ما تلصقش ليا. صافي كنستمر بهذه الطريقه حتى كنسرحها كامله على شكل واحد المربع اللي يكون هكا مقاد. صافي كنشكل هكا باقراص بهذا الشكل هذا، باي قطعه عندكم اولا اي سيركل. هذا السيركل هذا ديال الحرشه صراحه زوين، الحواف ديالو ماضين ودغيا كيقطع. بهذه الطريقه غادي نستمر وغادي ندير الحشوه. غنحاول ما نكثرش الحشوه بزاف باش ما كيجونيش عامرين، ومنين كنسدهم دغيا كيتسدوا معايا. وهنا في هذه المرحله غادي نضيف كذلك شويه الفرماج اللي كيبقى اختياري بطبيعه الحال، غادي نديرو هكا من الفوق. لي ماشي ضروري، الا ما عندكمش ما ديروهش، ماشي ضروري. صافي كنستمر بهذه الطريقه هذه، ومن بعد غادي نحيد هذوك الزوائد ديال العجين. وملي كنحيدهم ما كنحاول ما كنعجنهمش، يعني كنخليهم هكا مقادين باش حتى هما غادي نعاود نشكلهم. غنديرهم في واحد البلاستيكه نحتفظ بهم وغادي نشكلهم من بعد. صافي غادي نجيب شويه ديال الماء وغادي نحاول نديرو هكا في الجناب باش دغيا هاد لي شوصون يتسدوا معنا. صراحه الماء احسن من البيض، كنت جربتهم ديك المره بالبيض. البيض ما كيخليهمش يعني كيشمعهم لينا، فديروا غير خليهم يجيو هكا الا بغيتو ديروا الفرشيطه تقدروا ديروه تشكلوهم هكا بالفرشيط. انا غنخليهم هكا سامبل بهذه الطريقه هذه. صافي غنستمر بنفس الطريقه اللي راها سهله والفيديو راه موضح نفسه. ولا بغيتو هاد لي شوصون او هاد العجين المورق هذا يجيكم ناجح، يعني بحال العجين المورق اللي كنعرفوا، فالسر ديالو في الفران. فالفران ضروري يكون سخون مزيان مزيان، يعني كتشعلوه قبل بواحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه، يعني ضروري يكون سخون بزاف. صافي هنايا كيفاش شفتوا درت واحد البيضه صغيره خلطتها مزيان، زدت لها شويه قطرات ديال الخل، وكنحاول ندهنهم غير من الفوق، ما كنحاولش نهبط هذاك البيض لتحت باش ما كيتشمعوش لينا وكيجيونا هكا مورقين، كيجي فيهم هذاك التوراق باين. يعني حاولوا ما تنزلوش البيض لتحت، وكتشرطوهم هكا بالموس اولا بعود الكيغدون، يعني اللي بغيتو. الا بغيتو تشرطوهم هكا يجيو هكا مزينين هكا راسهم. صافي هنا دوك الزوائد كيف ما شفتوا راه دغيا كيتسرحوا معنا حتى هما شكلتهم هكا بنفس الطريقه. وصافي هنايا من بعد ما دخلتهم الفران في ديك 10 دقائق الاولى فكنجهد ليهم البوطه، يعني العافيه، حتى هكا كيتصدموا بالعافيه كيتبرقوا، عاد كنقص العافيه وكنخليهم يطيبوا على خاطرهم. هذا هو الشكل ديالهم. صراحه كيجيو واحد لي شوصون بهذا العجين السريع كيجيو رائعين جدا، فكنتمنى تجربوهم وتردوا عليا الخبر في التعاليق وتزينوا بهم الطبيله ديالتكم ديال رمضان. هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم وتكونوا استفدتوا ولو غير القليل. اي استفسار اي سؤال مرحبا خليه ليا في التعاليق. كنشكركم على حسن المتابعه اللي وصلت او اللي وصل معايا لهنا، فكنشكرها بزاف بزاف على حسن المتابعه. والى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله. السلام عليكم.